عليكم الاخوان، نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم انس. اليوم جبت لكم واحد من احسن المشاريع اللي كاين حاليا في حد السوالم، شقق ابتداء من 23 مليون سنتيم بالضبط في ال centre ديال حد السوالم. نخليكم مع الفيديو. اذا الموقع هو هذا، حنا في centre حد السوالم La Fontaine. هذه الطريق ديال كازا والطريق اللي en face من الجهة الاخرى طريق مدينة الجديدة. اذا bureau de vente هو هذا، مشروع belle vue او المنظر الجميل. اذا ناخذكم نجيبوا واحد الدورة على ان شاء الله على الشقة النموذجيه اللي هي هذه. بالنسبة للاثمنه ابتداء من 23 مليون سنتيم كما قلت لكم. بسم الله على بركة الله، تفضلوا معايا. اذا هذه هي الدخلة ديال الشقة. على يدكم اليمنى كنلقاو الصالون اللي هو هذا، الصالون الكبير تبارك الله ما شاء الله. وهنايا كنلقاو ال salle de bain على يدنا اليسرى. بطبيعة الحال الصاله كتختلف من شقه لشقه. هنايا كنلقاو الغرفة الاولى اللي هي هادي. كما قلت لكم الاثمنه ابتداء من 23 مليون سنتيم، والشقق كتختلف. كاين الشقق اللي عندهم بالكون هنايا، كاين اللي ما عندهمش. donc الناس يتواصلوا مع الفريق اللي كاين هنايا، يتواصلوا معاهم باش يعطيوهم جميع الشقق، يقولوا لهم من طرف انس باش يعطيوهم احسن الشقق اللي متوفرة حاليا. اذا هذه الغرفة الثانية حتى هي بالبالكون ديالها. وكما قلت لكم في الاول ماشي جميع الشقق بالبالكون، كاين اللي بالبالكون كاين اللي بلاش. وهذه الغرفة الثالثة على التوالي، الغرفة الكبيرة تاهي تبارك الله ما شاء الله. وهذا المطبخ. ونزيدكم كذلك كاين محلات تجارية ابتداء من 15,000 درهم للمتر مربع. الناس راه كتشري المحلات التجارية والناس بدون المشاريع ديالهم. donc هادشي اللي كاين. كان معكم انس في هذا الفيديو. نتمنى من الله الشقق ينالوا الاعجاب ديالكم. تبارك الله عليكم.